كيفاه تدخل فلوس بالفن؟ اليوم باش نحكي لكم على ال customisation على سبادريات ال matériel، كيفاه تخدم وقداه تنجم تدخل فلوس. والخدمة ذي خدمتها برشا، donc ركز معايا. بالنسبة لل matériel، اول حاجة هي peinture acrylique، وركز معايا كي نقول لك اكريليك، على خاطر ال acrylique waterproof، يعني ما يتنحاش بالماء، مش كيما ال gouache. Bien sûr فما ماركات من ماركات وفما ماركات مجعولين لل customisation بالذات، اما توا الماركات مش مهمه، ال peinture acrylique تخدم خدمتها بالزيت. توا les pinceaux، ننصحكم على زوز انواع: فوشه plate كيما كي تبدا مطبقه، وفوشه جويده كيما كي، و de préférence حتى اجود. توا ال matériel الثالث باش يظهر لكم bizarre شويه، اما اهم حاجة اسيتون. هذا اهم حاجة على خاطر باش تحضر بيه سبيدري قبل ما تبدا ترسم فوقه. تنفسر لكم من بعد. حاجة اخرى ننصح بها هي ستيلو حبار باش تعمل بيه ال contour على الحاجات اللي انت رسمتهم، على خاطر الفوشه ماهيش باش تساعدك باش تعمل بها ال contour. stylo حبار يخدم الخدمة طيارة على الاخر. واخر matériel bombe vernis، هذا باش تفيكسي بها الخدمة في بلاصتها بعد ما تكمل تلون، باش ما تتنحاش مهما صار. توا كيفاه تخدم؟ تحط شوية اسيتون في قطنه وتنظف بها السبادري باش تنحي ال finishing نتاع المصنع. كان ما تعملهاش الحكاية ذي، ال peinture ما تلصقش في السبادري. والمرحلة الثانية تبدا ترسم على السبادري. كان تعرف ترسم جوك باهي، وكان ما تعرفش ترسم استعمل papier calque باش تكلك الرسمة نتاعك على السبادري، ومن بعد تبدا تلون على روحك، ونتصور الناس الكل تعرف تلون. واخر حاجة تعمل لك ال bombe vernis. اي بو حميد، قد نطلب على الكليونات فلوس؟ الليلة عملت على story انستا نتاعي باش نفسر لك قد تنجم تطلب فلوس على الكليونات وقد تنجم تزيد دخل منها. نراكم الفيديو الجاي ونعلمكم حاجة جديدة تدخلوا بها فلوس.